بزاف منكم يشكيو من المشكل تاع العقده، يقول لك تجينا يابسه. وعلاش؟ تشارك المسكر، تشارك العريان، العرايش. اليوم جبت لكم طريقه اللي تهنيكم كامل من هذا المشكل، حتى ولا كان ال four تاعكم ماشي مليح. تبعوني. Donc عندي كيلو نتاع اللوز كما راكم تشوفوا، حمصتو شوية ورحيتو. عندي 250 غرام مزهر ولا مليلتر، 250 غرام سكر، يكون خشن يكون رقيق ما يهمش، l'essentiel سكر حبيبات، و25 غرام زبده. قرصة تاع الملح كنت درتها هنايا، تحبوا la vanille، قرفه، خيروا كيما حبيتو. نحطوا المزهر نتاعنا اللي هو 250 ملل. نخليكم المقادير مكتوبه. 250 سكر، الزبده، نخلطوهم مليح، نروح نحطوهم. غير نحس بلي السكر نتاعي داب، نحيه ونجي نزيد له اللوز. كي تحطوا يدكم ما نحسش السكر تاعي، في هذه المرحلة نروح directement نزيد لها la quantité تاعي تاع اللوز اللي كنت حمصته شويه. وهكذا العقدة تاعي راهي واجدة معنا، ونضمن لكم الحلوة نتاعكم تقعد العقدة تاعها.